معظمنا عنده شغف بالسفر والطيران، بس ضيفتنا كان ليها رأي تاني خالص. ضيفتنا كان عندها شغف بالطيارات وقررت انها تكون مهندسة في صيانة الطيارات، ودخلت كلية الهندسة وكانت هي البنت الوحيدة في قسم علوم الطيران. درست صيانة الطيارات وكمان يعني سلطة الطيران المدني واعتمدتها، ونزلت واشتغلت يعني فني هناجر الصيانة. اشتغلت في مجال صعب بحب وشغف، علشان كده كانت هي متميزة فيه، وهي دلوقتي كبير مهندسين صيانة الطيارات. تخصص هيكل ومحرك، ورئيس جمعية مهندسي الطيران المصرية، والمهندسة الوحيدة اللي بتعتمد يعني صلاحية الطائرة للإقلاع. خلينا كده نرحب بضيفتنا المنورانا المهندسة أماني النجار. أهلا بيكي. اهلا بيك. عايز اقول لك يعني مصدر يعني نقدر نقول شغف كبير جدا جدا جدا، ان احنا كلنا واحنا بنقرا عن حضرتك وبنعرف الموضوع ده كان بالنسبه لنا اللي هو قد ايه احنا فخورين بحضرتك، ان يعني بالتايتل ده وبالوجود الجميل ده يعني عندنا هنا في مصر. ميرسي جدا، ميرسي على كلامك الجميل المشجع يعني. ربنا يخليكي فعلا. الله يخليك. انا كبنوته وقدامي حضرتك، انا ببقى فخوره ان في سيدات قدرت توصل لألقاب صعب ان اي سيده توصل لها. فجمله المجال ده صعب عليكم او المجال ده صعب عليكي اكيد اتقالت لحضرتك في البدايه كتير جدا. كتير. اتعاملتي معاها كاحباط ولا كدافع علشان توصلي اللي حضرتك وصلتي له دلوقتي؟ هو كلامك مظبوط طبعا، اتقالت في الاول كتير قوي كتير، وكان في استغراب على شويه استهجان، على ان طب وليه ما تخليكي في الجانب او في الزون المريح الاسهل. بس الحقيقه انا كل ده ما سمعتوش ولا كنت شايفاه خالص. انا كان قدامي تارجت لازم هوصل، يعني لازم اوصل. فده اللي انا شفته، ما شفتش اي حاجه وما فيش حد قدر ياثر عليا الحقيقه، الحمد لله. جه لله. منين؟ ما هو دي الفكره كلها يعني. اختيار غريب جدا واختيار خاص جدا. هل مثلا حضرتك عائلتك او عائله حضرتك في حد فيها كان في الطيران، وبرضه ما حسيتيش باختلاف شويه انه ممكن اكون البنت، يعني كنت حضرتك بنت الوحيده في هندسه الطيران في الدفعه بتاعتك، وبعدين لما دلوقتي شغاله اعتقد برضه ما فيش سيدات كتير في هذا المجال، يعني صح؟ هو في بس مش كتير. مش بس كتير. في يعني في ناس اتخرجت من نفس المجال بتاعي، بس ما كملوش اكيد، سواء كانوا اصغر او اكبر. اشتغلوا، بس يعني انا بقول برضو ان هم فضلوا الجانب النظري اللي هو يعني الحاجات النظريه، المكاتب. وهو ده التحدي اللي انا خدته الحقيقه. جه يعني منين بقى؟ يعني انا برضه عايز ارجع للبدايه، جه منين بقى؟ جه من حلم جوايا، وانا يعني يعني هو طبعي يعني الحمد لله، وبشكر ربنا ان هو منحني الشخصيه دي، ان انا لما بقتنع بحاجه وبحبها ما بشوفش غير ان انا لازم اكمل ولازم انجح. لان انا اتعودت في حياتي، ملفات كتير قوي في حياتي اتفتحت ما عرفتش اعملها غير يعني بطريقه 100% صح، الحمد لله يعني. في المجال دوت حاجه من الاثنين، يا اما كنت اتراجع واسمع كلام الناس اللي حواليا واعمل زي بقيه الناس، يعني اللي هو الاسهل هيبقى هو ده الابقى بالنسبه لي. بس ده ما كانش شخصيتي الحقيقه يعني. بس جه منين برضه؟ يعني برضه حضرتك ما قلتليش ايه اللي خلاكي تفكري في ده من الاساس، من الطفوله، من الشباب. انت قلت لي في حد من عيلتك في نفس المجال، فهو لا. اوكي. بس انا في عيلتي طيارين. اوكي. طيارين. طلعت شفتيهم؟ ده مجال تاني. يعني هم فعلا في مجال الطيران، بس جوب تاني. اما هندسه الطيران ويبقى تخصص مثلا زي هيكل ومحرك وحاجات التقيله دي، لا انا منفرده في العيله يعني. ايوه. فجي ايوه، حضرتك هنا قلتي بقى ايه؟ هيكل ومحركات. ما ده دي يعني الموضوع ده صعب جدا. يعني انا يعني دايما بقول لكل شخص بيقول مثلا ايه يا عم شوف فين السهل حتى لو في مجال الهندسه وروح له. لا حضرتك يعني انا شايف ان هو اختراق للواقع. لا انا اروح حضرتك شفتي اصعب حاجه ورحت له، وحضرتك كمان يعني كبير المهندسين. ده الموضوع هنا مش اداري، لا ده عملي، وحضرتك واقفه على يعني زي ما نقول ايه خطوه خطوه لسلامه الطيران كمان. طيب هو مبدئيا هو الاختراق ده كان حلو كويس ولا وحش؟ يعني بالنسبه لكم انت عظيم. انت بتقول ان انت عظيم طبعا، مش بس طبعا. انا بقى كان عندي بعد نظر في الموضوع، وكنت شفت ايه يعني. طبعا هو بغض النظر عن اي حاجه تانية، طبعا انا بحب مجال الطيران،
ومن وانا صغري يعني من وانا صغيره ما عنديش حاجه اسمها ايه طب اشوف اوصل ثانويه عامه واشوف انا هعمل ايه على حسب مجموعي. انا حتى يمكن نفس السيكونس ده انا اتبعته مع اولادي. لا انت من زمان لازم تقول انت عايز ايه ميولك بتحب ايه. فمن اعدادي تقريبا انا كان عندي هدف ان انا بحب مجال الطيران. وكمان بيتقال ان يعني انا كنت الحمد لله شاطره في المدرسه و و و والميكانيكا والماثيماتكس والحاجات دي كلها انا مبسوطه بيها وبجيب درجات عاليه جدا. فكان طبيعي ان انا انقي بقى ايه الطريق اللي ممكن يخدمني في حاجه زي كده. مبدئيا اخترت هندسه، ده مفيش كلام يعني ما ينفعش حاجه تانية يعني. ايوه. وبعدين في هندسه ابتديت ان انا ادقق هو طب قسم عماره، قسم مدني، قسم ايه. فحسيت ان قسم طيران هو اكتر حاجه انا بحبها وهبقى ناجحه فيها فاخترتها. هل الست دقيقة أكتر من الراجل في مجال صيانة الطيارات؟ بس هو ما تبقاش ساره لو ما حطيتش الجمله. لا، ما لازم أعرف بقى طبعا. كبير المهندسي واحدة ست. أيوة. فإذا في هنا شطارة. إيه اللي بيميز الست عن الراجل في مجال صيانة الطيارات؟ هل أكثر دقة؟ لا، اللي بيميز في مجالنا احنا في مجال اللي هي الطرازات وانت بتدرسيها. هل انت خدتيها بعمق، خدتيها بحرفيه، خدتيها بدقه، ولا يعني طبعا احنا كمهندس طيران بنمر بمراحل كتير قوي في الامتحانات. طبعا بندرس الاول كل طراز وبعدين بعد كده بخش امتحانات معقده جدا لغايه لما انجح. ما اقدرش اقول ان كل اللي بينجح كلهم مستوى واحد، استحاله. وده في كل مجال. فاللي بيفرق بقى مهندسه ست او مهندس راجل هو خد الموضوع ده على عاتقه بدقه وباتقان في الدراسه وفي الامتحانات وفي الشغل العملي قبل ما يصدر الطراز ولا لا. لكن انا ما اقدرش اقول ان مثلا الست اقوى من الراجل او الراجل اقوى من الست في مجال هندسه الطيران، لان كلنا بيحكمنا امتحانات صعبه جدا لازم نعديها وبطريقه يعني دقيقه يعني. طيب النهارده لما بنشوف انه في تحديات كتيره جدا للسيدات بشكل عام في المجال العملي، ايه كانت اهم التحديات بقى حضرتك بشكل خاص في مجال عمل دقيق جدا ومختلف جدا ومعين جدا وذكوري لحد كبير، شفتيه ازاي؟ هو انت قلت بالظبط اللي انا كنت هبتدي منه، اللي هو ايه اكبر تحدي. اكبر تحدي ان انا اقنع الناس اللي حواليا طبعا كمهندسين وكمديرين وكبرضو ناس مساعدين الفنيين، كل الناس دي اقنعهم ان انا اخش في الطابور زي المهندس الراجل اللي هو قبلي وبعدي. فالكلام دوت هل هيتم كده بين ليله وضحاها، او انا هقول لهم يا جماعه لو سمحتوا انا كويسه خدوني، ولا لازم اقنعهم؟ التحدي بقى الاكبر، كلامك مظبوط، ان انا اقنع اللي قدامي ان هو يحط اسمي في وسط اسماء المهندسين زي اي مهندس، وكمان يعني يبقى اسمي مقترن بان انا مهندسه شاطره. حاربتي؟ طبعا كتير. ايه نوع الحرب؟ اولا الحرب الاوليه او الخط الدفاعي الاول اللي انا كان لازم اخش اكسره ان وجود مهندسه وجودي اصلا كياني من اوله كده يعني اساسا بقى وجودي كمهندسه سيده في الهانجر وبشتغل على الطياره لايف زي المهندس. الشغلانه دي محتاجه ان انا مثلا اطلع على ونش واوصل لمنطقه الفن، اطلع عادي واوصل لمنطقه الفن. هو ايه المقصود بالشغل لايف؟ يعني ان انا واقفه على الطياره بغير عجل، بغير محرك، بعمل تستات بايدك يعني؟ بايدي. غير بقى الشغل اللي احنا قلنا عليه في الاول اللي هو يعني في مهندسات متواجدين طبعا وشاطرين وكل حاجه، بس بيبقى في جزء ورقي يعني نظري نظري، هم دول اللي بيشتغلوا عليه. يبقى التحدي الابسط نظري في المكتب ورق. يعني طبعا كل طياره ليها الورق بتاعها وليها الحاجات ديت، بس وانس ان انا
يعني انا دخلت في جداول مع الطيارين ونزلت اشتغلت، يبقى انا كده بشتغل لايف. ماشي، ده التحدي الابسط. حضرتك قلتي ده كانت بدايه التحدي اه. او الحروب، يعني الاثبات الذات او اثبات الوجود. بالظبط، ده كان اول اللي حاجة. قمتها بقى راح وصلت لفين؟ مش عايزه يعني اكيد مش هنذكر حوادث بعينها او ناس بعينها او اماكن بعينها، بس بشكل عام يعني كانت امتى حسيتي انه ممكن لا تصدقوا الموضوع تقل قوي، انا ممكن استاذن انا بقى؟ استاذن انا بقى، لا يمكن هقولها في يوم من الايام ايفر. ابا، لا يمكن. يعني دي انت قربت لها ولا قربت لها خالص؟ ولا أوكي. ولا حد قربني ليها وانا استجبت له، عشان يعني اقول لك من بس الآخر. حاولوا. طبعا ايه اكيد. نوع المحاولات؟ اكيد. المحاولات ان يعني مع احترامي لكل المجتمع المصري، من المجتمعات المحترمه جدا وفيها ناس كويسين، بس ستيل برضو كمجتمع عربي بيحمل شويه افكار ان دايما الرياده وقوه الشخصيه والشطاره بتبقى مقترنه بالرجل. دي حقيقه مش هقدر على الاقل اتليست في المجتمع اللي انا احتكيت حتى بيه. كل الفكر اللي تفتح وكل التطور اللي بقينا فيه ودعم كمان المرأة بشكل لسه برضو عندنا مشاكل. يعني احسن اكيد بكتير. طبعا اكيد احنا بنتطور، بس هو ستيل لسه موجود، هو لسه موجود. هياخد وقته اعتقد طبعا بياخد وقته، بدليل برضو ان يعني احنا دايما بنتطلع الى المجتمعات الاكثر انفتاحا، فاحنا طالما لسه بنتطلع يبقى احنا ستيل لسه ناقصنا ولو حتى جزء بسيط ان احنا نكمله. والستات مالهم؟ الستات رأيك؟ سؤالي واضح. الستات بالنسبه طبعا لا، يعني انا خالص هقول لك بصراحه يعني ولا غيره حتى. انا ما شفتهاش. انا ولا تقلب ولا سمعتيها ولا سمعتي عنها؟ طب ما سمعتيش عنها طيب؟ ممكن احسها شويه في بعض التعليقات اللي هي قد تكون من الست او تكون من الراجل. بتحصل كده بسمعها، لكن افعال حقيقيه وقويه قدامي ما حصلتش. حصلت بالرجاله. طبعا. لا طبعا طبعا. لان هرجع تاني هرجع لك لسؤالك اللي هو التحدي الاول اللي احنا اتكلمنا عنه. ايوه، وتحدي هتقول لي في تحدي تاني اقوى، هقول لك اللي هو ده، ان الناس المهندسين الرجاله والسيدات ان هم يتقبلوني ان انا اكون موجوده، و90% من الناس اكسبتت ان انا موجوده وبشتغل ومفيش اي حساسيات بيني الحته دي وبينهم. ليها علاقه بالثقه، ان انا يبقى عندي ثقه في المهندسه المسؤوله عني او اخد منها الاوامر في حاجه زي دي. اعتقد دي كانت حاجه جدليه كبيره. انت حطيت ايدك على نقطه مهمه جدا جدا. طيب. اللي هي ان فعلا هل انا اتقبل منها راي او هنقول بصراحه امر، يعني هتقبل الامر ولا لا؟ طب اقول على حاجه. اتفضل. ايه اللي حضرتك عملتيه او ايه اللي نقدر نقول المهندسه امان النجار عملته علشان المهندسين يتقبلوا منها امر؟ ايه بقى الثبات او الموقف اللي حصل خلى باقي المهندسين يتقبلوا الامر؟ هو طبعا يعني هو الانفايرمنت اللي احنا بنشتغل فيه ما بيبقاش حواليا مهندسين بس، بيبقى في مهندسين، في فنيين، في اداريين. المجموعه دي كلها علشان يتقبلوا الكلام فكان لازم ان انا امسك العصايه من النص. العصايه دي فيها جزء اللي هي الشده وحزم، وفي جزء تاني اللي هو التبسط المحترم، ان انا احسسهم ان انا واحده منهم، ان انا جايه من وسطهم، ان احنا كلنا بنشتغل عشان هدف واحد اللي هو مصلحه المكان او مصلحه الطياره انها تطير بامان وترجع لنا بامان. فاحنا كلنا متفقين على هدف واحد. فلازم يعني في حاجات ابعد عنها اللي هي منها مثلا العند في الاراء. طبعا في مثلا لو احنا بنشتغل وفي مشكله في الطياره، فاستحاله هبقى مثلا هقول ان انا كلمتي هي الاولى والاخيره، لازم اسمع الكل، لازم اناقش الكل، وبعدين لو انا حاسه ان الكلام اللي بيتقال مش مظبوط برضه بوصل لمرحله ان انا اقنعه ان لا، نرجع للريفرنس، نرجع لكذا والكلام، بص انا قلت ايه. ومفيش ما يمنع شيء من يعني من الروح والضحك والفكاهه دي بتمشي كل حاجه يعني، مع وجود حزم، ما اقدرش انكر يعني. طيب احنا النهارده لما نيجي نتكلم نقول مهندس ميكانيكا، دايما كل واحد بيقول لك ايه، بيشوف دايما ان هو ايه تصليح محرك،
زي ما حضرتك قلتي تغيير كاوتش، طياره، حاجات اللي زي دي. فالناس كلها واخده الصوره دي، لكن العمل جوه الهناجر ووظيفه حضرتك الموضوع ماشي ازاي على الارض؟ يعني عايزين نتخيله. طبعا احنا عندنا فيديوهات برضو كمان شفناها وممكن آه. نشوفها تاني عشان حضرتك بتتكلمي يبقى الموضوع اوضح برضو. طبعا احنا في المجال بتاعنا الدراسه بتاعتنا معقده جدا، معقده. يعني انا بقول مثلا، وطبعا مع احترامي لكل الاقسام اللي موجوده طبعا. بس كليه هندسه الطيران يعني اول انا ما اخش ومثلا استلم العمل في شركه ما للطيران، دي مش نهايه ده بدايه المطاف. ان انا ما اقدرش اقرب ناحيه اي طراز الا لما الاول ادرسه نظري، وبعدين اشتغل يعني اتدرب عليه عملي، وبعدين اخش امتحان للهيكل لجنه وانجح فيها، وبعدين اخش امتحان للمحرك وانجح فيه نظري، وبعدين اخش امتحان عملي للهيكل، واخش امتحان عملي موضوع للمحرك. موضوع معقد جدا. علشان كده مهندسين الطيران نفسهم بيبقوا كمهنه هم متميزين ومش كتير زي ما اتفقنا، يعني لان الدراسه صعبه جدا، وبعدين بقعد ادرس وامتحن لغايه اخر يوم. يعني مفيش مثلا اقعد اول 5 6 سنين ادرس وبعدين بعد كده استريح طول العمر، لا، بفضل شقيانه كده طول العمر. باشمهندسه اماني الصبح النجار، يا فندم، يعني والله شكرا بجد. لحضرتك، نورتينا وتشرفنا بوجود حضرتك معانا في برنامج انا وهو وهي، ومتشرفين بوجود حضرتك يعني ككبيري مهندسين يعني صيانه الطيارات في مصر. بجد يعني شيء يشرف جدا، ويا ريت يعني يكون كل البنات والسيدات يكون يعني ياخدوا حضرتك كده نموذج مشرف يتبعوه في مختلف المجالات. شكرا لحضرتك، نورتينا. انبسطنا قوي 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 معاكم، انبسطنا بحضرتك جدا جدا الله جدا. انا انبسطت يخليك. معاكم شخصيا كالعاده جدا. انبسطنا معاكم اكيد سيدنا حبايبنا المشاهدين، وان شاء الله باذن الله نشوفهم بكره باذن الله، أنا نشوفهم وأنت. بكره باذن الله. ميرسي يا شريف، ميرسي يا ساره، شكرا جدا جدا. نشوفكم بكره، باي باي. باي.